ناي حد عمت عن حطي زملكات زي تبولو ناي تعدي شجرات كنبولهم توم تعشمو زغونون بدنبي كبولو خستاي زغورنا لو نيرو اند ابتلمناون ابتي تلمناون بلان زغورنا لو توم زتبولو كبولو زي تبولون كنبولهم بدنبي كم تخبل بالنايو اي بالنايو زودلو اند قال مالا ناي غورنا مالت غنا يكونن personally تقال مالا او ابيلايه اند كستاي زغونو غنالو بدنبي زي تبولو سلازي كم تخونو بلوز حسنا يو زي تبولو اند زتبولو تصبق مو جنرال تادسه ناي خستايد ناي تاشمون غيزي يغبرل نعخو تاشمو زخون عمتي غورالكي بدنبي بلالكي خستاي تبولو يغورالكي ثانك يو جنرال مغوي هايله غعزو بريزيدنت حد عمد جنرال تادسه خمي تقمقمو ود ورد اب ايوان عدك قالسي نبرخات غراي وريدو تمريحو اند مريحو تقعديلو اند اقعديلو اند فاينالي بخلو بسمين بدو بخلو قطاچا درق سعرنا فاينالي سمنيان سلسنا اديس ابا خنا اتون تلناون مكدا كياز بحال ابي تقوام ابز درجه ولو غيزي مسبصاتو تدراجيو ادراجيو زمرحيو ان تنكيو كانرو ولقتايوس ادياوس اخسموس عدوس عغاموس اندرتوس رايوس وجراتوس تنبينوس كله حزب تግራይ ወዶ ወረደ ዚ አብ ምግባሩ ይቅንልና ክብሪ ሃበልና ቴንኪው ኩለ ይደሊ ሕማቅ ዘር ይደሊ ካውስ ናይ ህዝብ ትግራይ ዕጫብ ኢዳአትዩ ከም ብሄር ኣብ ሓደጋ ብዛእተናሉ ግዜ ግን ሕማቅ ዘር ይደሊ ግን ኮሞ ይግበር ታደሰ ኮሞ ይግበር እንክልልና በልካ ዕጫ ሚሊዮናት ኮሞ ይግበር ሰነፈ ብላና ከም ዝበለ በለጸኛ ድኹም ይዝብላና አቦይ ሰውሓት ፕሬዝዳንት ታደሰ ሓደ ዓመት ገይሩ እንታይ ያዕዊቱ ታደሰ ታያዊቱ ናይ ሜሎ ወረ ታደሰ ወረደ ተስፋይ ናና ተቆጣተን መጽኺ ናይ ታደሰ አንፍራኪ ታደሰ ወረደ ተስፋይ ታደሰ ወረደ ተስፋይ ታደሰ ወረደ ተስፋይ ሞሪሕ ንኽልክኒ ታኒ ሓደ ዓመት ገይሮስ ታያዊቱ ሓደ ዓመት ኣነ ሜሎ ጓላይ أنت فلطيو 17 عامات قالسني رايح كابتن 17 عامات عدك قالسي تانا حزي تادس حد عام زمرحه نويحتني كابتن 17 عامات قالسي تانا تادسني حد عامات نوح اند مرار نويحتني تادسون مريح ناوركو تغريمه خلاصي بايبل قايم بن زومبونا نغور نكن تاونو بايبل يولو اللغة بايبل أوريتي أصلاً أجزاء بهرك أنا سبب مدري بمفتقر وتتعس بولو بود ما وحي أريد فترات شد ونقولني أنا زي أنا وون ما تحدث ورا جنرال غورو وبمالي قبل بيت تعسكو كابل بيت تعسو إما الرافعين قلتين غاهرون سبب مدرم غورتو تعيسو أنا وون تحدثس جنرال غورو مالي تعيساتني نزي تحدثنا صنع يفاتون تفلتي خمير لغالي تحدثنا تاركان يفلتني خي يفاتون سرو يفاتو سبب تعيون خلا أمداز مسلا الله بس أمداز تأسو أنا كي هارز مسلا الله بوليتيكا تكراي مسلا الله مرات كونه تو أصلا واه تفضل أرختها مبعثيتهم يفضل من ديا
تصبح صوتهم يفلت يعني أي فاتون كل كيلا إيه زرا قيتها ردا قحساي قيت شوردي هذا صورة نعاون بدي لقايو نعناون بدي لنايو نعاون هالصغراي متحدث مرح عيو بدليو هذا صور مرح هالصغرايس توديله بتحدث ورد زي تودله يلا هذا تقرأ توديله مستودلات توديلن نحنا توديلنا قيتها ردا توديله خلاص كم تانا أبي حمد تبارك أنت اللي عرف كايو تحدثون بالله قيت شوردي زي حلف اللي قيتها ردا المريو نسخايو يا لو هون على قيتها ودي ويا لو هون على زي تودل كم شيء كامبر بدي لك وايد تحدث تعمل بدي لك ورا تحدث بدي لك هتودي لك إن قيتها وجنسو قيتها كون صاد لا يمسلون برودي لك قيتها شوردي كم تستوهلنا يا تقرأي السعر عند تعوت معناها من اللغة عليه شب أتو جيتاتشو ردا جنرال تادسة بريزيدنت كاب زخون حد عمت مليوه تاي ساليتو تول تاي خسالت مليون سالتو نقر يقولنا تادسة بريزيدنت كاب زخون حد عمت مليوه خاطلني تادسة ناي بريزيدنت نت محتم خابز بشو ما خابز قبروا له حد عمت حليفة تقول الناس مور يجلس مور تادسة يجلس هذه بمن ناي بريزيدنت ناس بهالفرح انت ندهر قادر تخون صراحة زي صراحة سواي حد عمت مليء وثلنا هو تهدسة تقامي ولا سوق هي الخياب 10 عمتون هم مليء غدي نهدسة هذه ناي فرنجي مودة سبراندي زلوا نقرأ لهم ناي سارحة ميلاي هذه ناي تهدسة مودة سبراندي ناي مريحنة مودة سبراندي كستاي بحال ناي تهدسة خستاي خنقبرينا خنبلينا يقولك مودة سوبران ناي تادسة خستاي أوز عمل زي أخستاي خنقبرينا أسأل عمتون كنبلو إنا تيلكي تاي أخطبل تيلخايو زيات بحال قوم نقر له سو أي خونم تادسة هذه نجيتاتشو ردا خستاي خنقور حاسب ناس تاشو مغيرنا خيدي يقولك تادسة خستاي الخانير خاوي الخاون نخط خصوم زي تعمل سوا عالم دهالي تادسة تحدث تاريخ تخصي حزي خستاي غيرنا انا ناي خستاي صقملنا ناي تاشمو صقمات الله نفتحنا ولا كاب اندي فايندي ناي تحدث ابز خونه تيرون يترقون ناي تحدث ناي تحدث مريحنا حاسو له ناب عمرنا نطلع ناي اينشتاين theory of relativity زول نغير يذكر هذه according to theory of relativity أب مدر تحلفه جزين أب خبير gravity زلوا وتحلفه جزين عارفها أونت أب black hole حادث ساعات تحلفها أب مدري بزح عملات خوني خليه بحقي theory of relativity تحدث حنت معلته مرحكان أنا خلت عملت مرحكان هز غراي زلوا فراس ريس جورلو نايم زمان جزء زمان سالي لذي تحدث بخمسية جلسة دكتور دورتيون قعزوني حد عمد جنرال تادسة خمينير نحد عمتنا جنرال تادسة وا حد عمتس كلنا تا بريزيدنت خوينا هنا تفلت يعني زي تفلت سيكونتن هاتنا حد عمل زلنا يجن أي خناينا يبلا نتادسة أي خناينا يبلا بلا علي مريم تين تحت درجة أنت بهني رأيت فلتي أخزيا وأو تهدسة هذه تلنا أو جيتها تشوكس نيرا بلا علي مريم مسودة بتحت جيتها تشور داتها هيلوك يعني أو تهدسة جن بلا علي سلسة سلاسية بتحت تهدسة بهالتخل نيرا جن زولي اللنيا سلزيات حنتي كفلي زولت جبرة تهدسة سروز تأموتي اللنوام سروز ساعة سعودي فلت تهدسة كنديت قدي ساعة سعودي أنا ساعة سعودي فلت أيوة خاننا إلا أديتات على اللي يبلا تاي بريزيدنت تقبل زيادة خمسة عند حرزي أيوة خاننا وين تهلكان نحرزي ساعة خاون أديتات ون عدل تزيلن بريزيدنت تقرأون جرال ناي أزل سراويت وانتو هلا بخلت مزنت
ብዙሕ ዝመስሎ ሰብ ናተይ 4 ኒሃኒ ኣካባቢ ስትራቴጂካዊ ዓቕምታት ትግራይ ትበሃል ኒሃ ናይ ካውንስል ኣካባቢ እየ ናይ ብሄራዊ ኮሚቴ ዋና መራሒ ኣና ናይ ህወሓት እውን ኣቦ ወንበር እየ ትፍለጥ እያ እዚኣ ዘይትፍለጥስ ኣይኮነትን 4 ኒሃ ማለት ናተይ ናቱ ክልተ እየን ፕሬዚደንትን ኣዛዝ ሰራዊት ናተይ ግን 4 እየን እዚኣ ድማ ኒያ ተፋላይ ማለት ዳርጋ ሓደሓዲኦም ሶራ ሱፕሪም ሊደር ናይ ኣያቶላህ ደብሪፅ ካሚኒ ዝበሉ እውን እኒሄው ናይ ሱፕሪም ሊደርስ ሒዝካየን ካብ 4 ንላዕሊ እንተኮይኑ ስልጣንካስ ሱፕሪም ሊደር እያ ትበሃል በታ ናይ ኢራን ዝወሰድናያ ተመክሮ እኒሃ ታደሰ ስዋ 1 ዓመት እንታይ ሰሪሑ ምንም ሙዛቲ